انا بديت لكم بهاد لا بوتيت فيديو. جيسبر كو نكون عطيت لكم الماكسيموم دانفورماسيون. نوريكم بعدا لا فيو اللي عندنا من هنا. حنا جامعين حوايجنا. فوالا. السلام عليكم. دابا وصلنا للمطار ديال الدوحه. شدينا الطياره من المغرب من دار البيضاء لهنا مع 13h45. كاينه 6 سوايع و40 دقيقه ديال لو فول. عندنا اسكال فيه ساعتين، ومن الدوحه غادا نمشيو لزنزبار. غادي نوصلوا لزنزبار مع 8 الصباح. الاسكال الحمد لله ما عندناش فيه بزاف، هو في الرجوع اللي غادي يكون الاسكال شويه طويل. فاش غادي نوصل غادا نحاول ما امكن نعطيكم الماكسيموم ديال المعلومات ديال امتى وصلنا، فين مشينا، فين جينا، فين هذا، باش اللي كان غادي يجيه اللي باغي يمشي لزنزبار تجيه شويه سهله هذا التريب ديالو، حيت فاش كتمشي sans aucun repère c'est un peu difficile. Donc j'ai choisi de faire une vidéo comme ça نحاول ما امكن نخليكم تستافدوا منها. allez salut. سيداتي وسادتي، امتثالا لقانون حماية البيئة يمنع إدخال أكياس بلاستيكية إلى تنزانيا. على جميع الركاب القادمين استخدام أكياس صديقة للبيئة داخل الدولة. إذا كنتم تحملون أكياس بلاستيكية سيتم تزويدكم بأكياس صديقة للبيئة بقيمة تتراوح بين $2 و$6 حيث عند الوصول إلى المطار. شكرا. On est arrivé. هذا هو l'aéroport, c'est tout. Right arm and chair. Big prison. This one. 3 here and 3 paper. All odd. Stone Town, 1 kilometer from here. D'accord. I think one day it's good to visit there. Yes. Rest to It's only 1 kilometer. from here. And from where hotel. And is it safe to walk Yeah, here? yeah. Nobody. No. Okay. That's by peace. But be careful, but peace. This is immigration. We have a program to change passport in Zanzibar. Until last year. دوزنا نهار في الطيارة وقلناها ليه، قلنا ليه حنا عيانين، كنتسناو غير امتى نوصلوا للوطيل. هادشي فريمون عيانين. يا الله. هي ذكر الله. هي لا تكون شي داير الحجاب. هذا سيت اون موسكي. كاري الحين زوينه. مسجد المرحوم محمد ابن طاهر. It's orange juice. Thank you. مبانليش بحال اورانج. ها؟ مبانليش اورانج. ميرسي. كندير لكم. ماشي سي با فري après la soirée. C'est un jus. Je pense que c'est frais. It's a place where the small houses lean on each other. Small wooden houses. Hôtel Chouini à Zanzibar. Très très beau. Regardez. Vraiment. It's a place where the seagulls circle, hoping to catch some fish from the sea. In the harbor, rusty fishing boats coming in from the east. From the east. That's a place where we grew up. It's the place where we grew. حلي غير حلي هكا. كان طالع
انا غادي نمشي نهرب بحالي، انا غادي للمغرب اختي. قهوي مغلوق يعني ما كيطيرش. There's another muse. There's another muse. Deserts and monsoons. صباح الخير. قاعدين احنا بغينا زعما غير نفطروا ونمشيو لداك لي غوين اللي تما نمشيو نشوفوهم ولا نمشيو on va faire un petit tour. C'est des bungalows. هذايا بحال دي ستوديو، عندك ان بوتي صالون، عندك حمام وواحد البانوار صغيره. It's a place where the small houses lean on each other. تما كاينين هذا لي بيشور، قلنا بلا ما تمشيو تما ريحه ديال الحوت مجهده وداكشي. And the sea. It's a place where the seagulls circle, hoping to catch some fish from the sea. In the harbor, rusty fishing boats coming in from the east. From the east. That's a place where we grew up. It's the place where we grew up. That's the place where شميشه اوغوزمون دابا الشميشه شرقات، دونك غادا نمشيو غادا نديرو البادل. فين هو؟ دونك غادا نمشيو باش نديرو البادل. دونك كوا دونك حنا غادا نمشيو نديرو البادل. البارح شبعنا غير ضحك، مبغيناش نصورو البارح باش نبقاو شويه بالهيبه ديالنا. لافونتاج سكو هنايا البادل سي غراتوي. عندهم هنايا الغراب بزاف، عندهم لي كوربو. صباح الخير عليكم، j'espère que tout se passe bien. Donc بغيت باش ندير غير une petite mise au point على le voyage ديالي لزنزبار. سولوني الناس على le prix ديال les billets d'avion etc etc. billets d'avion حنا خديناه شويه بكري مع القطريه ايرويز، مي لو فول ديال من المغرب لقطر الي اوبيري بار لا غام خديناه 9500 درهم، ياك 9500 درهم. كل ما تعطلتي وقرب لو فواياج ديالك كل ما كيطلع دي فوا كيوصل حتى ل 15000 درهم. بيان سور كتمشيو اون ايكو، الا مشيتي بيزنس
غتخرج على راسك في لو بودجي. مي لي فول زعما سي كونفورتابل. دوك لي زافيون كسا سوا ديال لاغام ولا ديال القطريه مزيانين، زعما ماشي كتمشي معذب ولا لي كوس لي سياج كيكونوا قراب. دونك ليسكال كان في الدوحه. دونك فهمتوا كدير افريقيا الخليج افريقيا، كتمشي حتى الخليج باش ترجع لافريك. جيسبر ان شاء الله دون الفيتور يديروا ان فواياج ان فول ديريكت. درنا لا 3 heures d'escale ياك ماكسيموم 3 heures d'escale في الدوحة، ومن بعد جينا لزنزبار. لقينا تاكسي الترونسبور ديال لوتيل كيتسنانا. الا وصلتوا للمطار ديال زنزبار ما تصدموش، هذاك هو المطار، وهذاك المطار انترناسيونال صغير بزاف، وبيان سور ما كتحسش براسك راك في مطار، كتحس براسك في محطه. اون فوا كتوصل كتخلص واحد $50 ولا 50 اورو 50 اورو ديال الفيزا. يسون جونتي تماك، كدوز مسربي. بعدا حنايا لقينا الدنيا خاويه، سورتو كو لو فول اللي جا من الدوحه لهنايا خاوي، ما كايناش حتى 50 الناس في داك لو فواياج. اون فوا كتخرج كتاخذ الباجاج ديالك، كتلقى وحدين لابسين الصفر كيجروا لك باليستك. ما تخليهمش يجروا لك باليستك، باسكو كيجر لك باليستك وكيزرب عليك، كيقول لك انا من لوطيل، وفي الاخر كيقول لك دور معايا. دونك غير يجي يشد لك في هذا، نقول ليه لا، غتخرجي خصك تخرج كاريمون من المطار. كتلقاهم مجموعين في واحد البلاصه تماك لي زوت، كل واحد لوطيل ديالو راه كاتب السميه ديالك. صافي جينا للوتيل. هاد البلاصه سميتها ستون تاون، محسوبه على ستون تاون واخا بعيده عليها شويه. دونك جينا حدا البحر. لا فيو اي مانيفيك، واخا البحر ماشي ديال العمان ولا ماغي ما كطلع حتى ل4 ديال العشيه. دونك كتقدر دير البادل فاش كطلع لا ماغي، ولكن سي دي كونساي دو هذا دو ناجي. هنا غادا دوزنا حنا غير 2 جوغ. دابا غادا نمشيو لاروشا باش نديرو سافاري. Je vais essayer de prendre le maximum de photos et de vidéos. Pour les filles ou là pour les garçons, ضروري ديو معكم داك لونتي موستيك. هذا ضروري يكون عندكم. فوالا هاي السميه ديالو، ضروري يكون عندكم. بيان سور ما غادا تجيو حتى ديروا واحد لو فاكسان، داك لو فاكسان ديال البالوديزم وفيفر جون. غادي انا درتو ب 68 درهم، حيت فايته درت ديال بالوديزم. دونك درت غير ديال سي تو شوب ان ميكروب من الماء ولا شي حاجه اوتر شوز. بعدا فاش غادي تجيو من بعد لو فاكسان ضروري غادا تاخذ واحد لو تريتمون، واحد الفانيد كيدير 400 درهم ولا 450 درهم. خاصك تاخذ منه 2 ديال لي باكي، لان خاصك تاخذو لافي ديال لو فواياج، وكل نهار يوميا. ومن بعد لو فواياج بشحال سيمانه ياك. حاجه اخرى مهمه بزاف، هذا خص تجيبوه معكم. هذا لادابتاتور، هذا عندك تنساو. هذا اوغوزمون اللي كاين هذا لوتيل عنده ان ادابتاتور، ولكن خاصكم تجيبوه ضروري. وحاجه اخرى بيان سور بون vu que je suis pas sponsorisée par هاد لي نوريكم بيان سور تجيبوا معكم هادي شي حاجه بحال هادي دي شيبس اي دي بسكوي ان كيس بحال والو ما تلقاوش الماكله كتعجبكم. حنا في هاد لوتيل باغ اكزومبل، لوتيل سميتو شويني زنزبار، عنده كنحاولوا ما امكن ناخذوا تو سكي غريي، ما كناخذوش لي كروديتي، ما كناخذوش الحوايج اللي خضرين، كناخذوا كلشي طايب. دونك انا بديت لكم بهاد لا بوتيت فيديو. جيسبر كو نكون عطيت لكم الماكسيموم دانفورماسيون. نوريكم بعدا لا فيو اللي عندنا من هنا. حنا جامعين حوايجنا فوالا. تري امبورطون واحد القضيه، اسيي نيغوسي مع لوتيل اللي غادا تمشيو ليه. الا كنتو غادا تمشيو للسفاري من بعد، حاولوا تنيغوسيو مع لوتيل ديالكم تخليو عنده لي باجاج. حنا لي باجاج ديالنا شحال هي لا فاليز الكبيره، وهذه ديال ما سور ايمان. دونك حنا غادا نديو غير ديك البوليزه الصغيره اي لي ساكادو. فوالا
ساكادو طريبيش. دونك غادا نخليو عند هذا الاوتيل هذا نخليو عنده لي باجاج ديالنا، غادا نمشيو لاروشا بور لو سفاري، ومن بعد غادا نرجعوا من بعد يومين غادا ناخذوا لي فاليز ديالنا وغادا نمشيو لنونغوي تما كيف غادا ندوزو لي 5 ديرني جور. هادشي اللي كاين. غادا ندير دي فيديو او فور اي مزور باش لتعم الفائده. À tout à l'heure.